السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنكملو فيه لي نوسيون دو باز دو لا جيومتري. في هاد لا سيونس هادي غنديرو لي بوزيسيون دو دروات، جوج المستقيمات. عندي دو دروات. اشنو هما الاوضاع اللي ممكن يكونوا عليها هاد الجوج هادو؟ دونك عندي دو كا، يا اما يكونوا سيكونت يعني اش عندهم نقطة مشتركة، ان بوان ان سول بوان كومان، او لي يكونوا non séquentes غيكونوا parallèles. دونك دو كا سيكونت و باراليل، ولكن كل وحده من هاد لي كا هادو غنخرجوا منها عاوتاني دو كا بارتيكولي. هنا دو دروات سيكونت قلنا باش يكونوا سيكونت خص يكون عندهم ان سول بوين كومون، كيتلاقاو في نقطه واحده. دونك في لا ديفينيسيون غنديرو دو دروات sont séquentes يعني يتقاطعان lorsqu'elles ont un seul point commun، نقطة مشتركة واحدة لأن إلا فتنا وحدة غادي يكون عندنا كاخرى ان سول بوين كومون. دونك اكزومبل ناخذ دو دروات باغ اكزومبل هادو دو دروات دي. دونك لا نوتاسيون ديالهم دي اي دلتا. دونك هذا لو سامبول هذا كنسميوه دلتا، كنديروه بحال المثلث، وهذا دي. وقلنا في لا فيديو بريسيدونت لا دروات خصنا دائما نديروها اونتر بارونتيز، راه الا ما درتش لي بارونتيز ما كيتسماش دروات. هادو دو دروات سيكونت، دونك ils sont séquentes en un point كنسميوها مثلا سي. هاد لو بوين سي كنسميوه لو بوين d'intersection، نقطة التقاطع، le point d'intersection de D et delta. Donc C est le point d'intersection de D et delta. Le point d'intersection de D et delta. هادو دو دروات سيكونت. وشوفوا معايا دابا هاد لي دو دروات هادو سيكونت، ولكن دورناهم مثلا حتى يوليو هكا، حتى يكونوا لينا اونغل دروا هنا زاويه قائمه. هما راه دو دروات سيكونت، ولكن في هاد لو كا بارتيكولير كنسميوهم دو دروات بيربونديكولير، متعامدان. ملي كيكونوا لينا اونغل دروا كيكونوا متعامدان. Donc deux droites perpendiculaires sont deux droites séquentes qui forment 4 angles droits. Donc كيوليو عندنا 4 زوايا قائمة. إلا شفتوها وحدة ها جوج ها 3 ها 4 هنايا. دونك اونغل 4 angles droits. دونك هذه propriété ولا définition 2 deux droites perpendiculaires sont donc هنا يكونوا سيكونت هما هادوني، ولكن كيكون عندهم 90 درجة هنايا اونغل دروا. دونك دو دروات séquentes qui forment donc forme يعني كنهضروا على دو دروات qui forment 4 angles
3 4 اونغل دروا زوايا قائمه. دونك كيفاش كنتخاصيو هاد لي دو دغوات هادو؟ غنجبد لو كومبا. دونك غناخد لا دغوات الاولى ها هي، دونك لا دغوات إليميتي. راه واخا كنحبسو هنايا راه ما حبسناش، راه كنحبسو الا درت هنايا لو سيغمون، اما هنا كيبقى دغوات إليميتي دي دو كوتي، يعني من لي جوج جهات كيبقى غير محدود. دونك باش نرسم كاينه لا ميثود اللي قريتو في البريمير ديال الكوس ولا ليكير، كتحطو كتكون اونغل دغوا هنايا. مثلا ما عنديش ليكير، عندي الكومبا ولا غير شنو غادي ندير؟ بحال انا دابا ما عنديش ليكير، غادي ناخد الكومبا وغناخد هنايا دو بوين الياتوارمون، يعني خناخدهم فيما بغيت. اشنو غندير؟ غندير هنايا واحد لاخر هنايا، واحد الفوق وواحد لتحت. غناخد غنحط عاوتاني ما كنغيرش الفتحه ديال الكومبا، كتبقى هي كندير هنايا وكيوليو عندي دو بوين. هاد دو بوين شنو هما؟ علاش درت دو بوين؟ حيت انا الا عندي دو بوين غنرسم دغوات، يكونوا عندي دو بوين كيرسموا ليا مستقيم. دونك ملي عندي هنا دو بوين، دونك تاخد لي بوين فيما بغيتي والفتحه كيما بغيتيها، غير خص تفوت النص باش دير ليك لاخ. ملي كدير لك هاد لاخ هذا القوس مع هذا كتهز، ما كنغيرش، كنعاود نحط هنا وندير هكا وكيعطي لي لا دغوات. هاد لا دغوات هذا منين غيدوز من هاد لي دو بوين هادو، هاد لو بوين وهادي. دونك غندير هكا وكيولي. دونك الا جربتو هنا غتلقاو عندكم 4 اونغل دغوا. هادو دو دغوات سون بيربونديكولار. غير دابا اللي خصكم نتوما تبداو تعلموا هنا في الكوليج هو انه راه هاد لي دو دغوات هادو واخا يبان كيبانوا لي انا بيربونديكولار، الا ما كانتش هاد لونغل دغوا الا ما درتهاش، او انا مثلا الا خليتهم هكا راه ما نقدرش نقول بلي هادو دغوات سون بيربونديكولار. خص تكون عندي هنا اونغل دغوا، او اللي يقولوا لي هما بلي هاد لي دو دغوات هادو سون بيربونديكولار. دونك غنسمي واحد فيهم دي وواحد دالتا. دونك هاد لي دو دغوات سون بيربونديكولار. هنا في لو دوزيام كا عندنا دو دغوات نون سيكونت، هما دو دغوات سون باراليل، يعني هادو متوازيان قطعا لا يلتقيان، او لا الا جرينا هذا عند هذا غيوليو دو دغوات كونفوندي، كيوليو مستقيمان منطبقان، يعني كيبانوا لك بحال مستقيم واحد ولكن هما سون دو دغوات كونفوندي. في لو ميم كا راه سون باراليل ولكن كيتلاقاو ماشي في نقطه واحده، في بزاف ديال النقط. دونك كنسميوهم لي دغوات كونفوندي. دونك دو دغوات سون باراليل، دو دغوات parallèles sont deux droites non séquentes ما يكونوش كيتقاطعوا في نقطة وحدة، أو اللي يكونوا كونفوندي منطبقان. دونك يا اما يكونوا لا يتقاطعان نهائيا، او لا يكونوا كونفوندي يعني يتقاطعان في مجموعه ديال النقط. هادو هما لي دغوات باراليل. واللي كيهمني بزاف هو كيفاش كنديروا لا فيغور اكزومبل. دونك كيفاش كندير دو دغوات باراليل؟ كناخذ هنايا واحد لا دغوات ها هي. اش كندير من بعد؟ غنستعمل عاوتاني لو كومبا، ولكن كيفاش كندير؟ كناخذ عاوتاني دو بوين الياتوارمون. غناخذ وحده هنا مثلا وناخذ وحده هنا، وناخذ واحد لو بوين فيما خرجيتها على برا، ناخذ هنا مثلا وشوفوا معايا اش كندير. دونك كنعبر هادي وكنهز، كنحط في هاد لو بوين هذا، كندير واحد لاخ هنا. هاد الطريقه فين كنحط لاخ انا راه كنتوقع حتى انت غتوقع معايا
بلي داك لو دغوات لي باغاليل اللي غيدوز من هنا راه غيدوز تقريبا فشي بلاصه هنايا، يعني لاخ كنديرو غير هنا، مكنديرش داك لاخ الكبير. اش كندير عاوتاني؟ كنجي نعبر من هنا لهنا وكنجي نحط في هادي وكندير لو دوزيام بوين، حيت عندي ان بوين خاصني دو بوين باش نكون اون دغوات. دونك الا درتي لا دغوات دابا غتلقاها دغوات باغاليل، دونك غيدوز من هاد لي دو بوين ها هو كنسميوه دلتا ال دي. دونك دي الدلتا سون باغاليل، ولا نوطاسيون اللي درنا في البروميير فيديو شناهي؟ كنكتبو دي، مغاديش نكتب دي اي باغاليل ا دلتا، كنديروها لي سامبول دي باغاليل ا دلتا. هذا لو سامبول ديال باغاليل، يعني راه التوازينيت بحال الا درنا هادو صغار صغرناهم سون باغاليل. Deux droites confondues, donc définition 2. Définition 2. Voilà, définition 1. Voilà, définition 2. Donc, deux droites confondues. Deux droites confondues sont deux droites qui ont plusieurs points، يعني ماشي بوان واحد، حيت الا كان بوان واحد ما غاديش يكونوا كونفوندو، كيتلاقاو غير هكا بحال الكا الاولى. كي اون بليزيور، الا كانوا ها جوج الفوق صافي راه غيوليو متطابقين. بليزيور بوان كومون. اكزامبل، دونك الا خدينا دابا غندير دو كولور، غناخد واحد هذا droite دي، وغناخد واحدة دغوات اخرى دالتا، دونك غيكون كونفوندي، دونك كيبان لك بحال اون سول دغوات. دالتا، دونك عندي دي و دالتا، ولكن كيبان لي بحال واحد حيت ils sont confondus و ils sont parallèles، دونك راه هما متوازيان. دونك هادو دي حتى هنا كنكتبو دي باراليل الدالتا. دونك نتمنى انكم استفدتوا، ونتلاقاو في فيديو اخر اللي غنكملوا فيه الدرس ديالنا ان شاء الله.